السلام عليكم، حياكم الله أينما كنتم. اليوم راح أعمل رز بحليب وبناء على طلب أحد الأصدقاء. حياكم الله جميعا، وبنجي نحن وياكم على المكونات. عندي 2 لتر حليب، كاسة رز طبعا هلا بغسلها بالمي، كاسة سكر، عندي نشي راح أنا استخدم معلقتين نشي كبار طبعا مدوبهم بمي، وللزينة عندي فستق حلبي وجوزة الهند، وبالإضافة لمعلقة صغيرة ماء الزهر. للنكهة إذا وجد ورق ليمون بكون تمام. أنا هون حاليا ما لقيت ورق ليمون، فراح أحط قشرة ليمونة تعطيها طعمة غير شكل. وهلا بنيجي على التحضير. وهلا بفضل حليب وبشغل تحت النار هيك ليغلو. بعد ما شغلت على الحليب هلا مثل ما قلت لكم عندي كاسة الرز، بضيف له شوية مي، بخليه شوي صغيرة وبعدين بغسله. وهلا من بعد ما غلي الحليب بنزل الرز، وهون بده يبلش التحريك، بدي احرك. طبعا الرز غسلته، وهلا عاد بدي ابلش حرك، ما بدي اوقف عند التحريك. ايوه مثل ما حكينا انه بدي لكل لتر حليب بدي معلقه نشا، راح اضيفهم هون بالطاسه وضيف عليهم مي. عندي معلقه هون وهي 2، هي معلقتين نشا، بضيف عليهم المي وبدوبهم. وهلا ساعد بضيفهم على الحليب، بضيفهم على الحليب يعني شوي شوي، وانا عم بحرك، انا عم حرك الحليب بضيفهم. وهلا بضيف عليهم النشا، عم بحرك بايد، والايد الثانيه عم نزل نشا وخيط شوي شوي. بسم الله. وهلا بنزل السكر كمان شوي شوي، عم احرك وعم نزل شوي السكر شوي شوي، انا عم حرك. وهلا بضيف له ماء زهر تقريبا بمقدار معلقه صغيره. ومثل ما حكينا اذا وجد ورق ليمون، ان وجد ما في ورق ليمون بنحط قشرة ليمون تعطيه نكهة طيبة كتير. بحركهم شوي وبطفي عليهم. استوى. شلون بدي اعرف ان الرز بحليب استوى؟ الرز بيطلع على الوجه، بس ان شفت الرز طلع على الوجه معناته الرز بحليب استوى. وطبعا كل هاي من بعد ما غلي الحليب وحطيت الرز اخذت على النار 30 دقيقة وعلى نار هادي. صلوا على الحبيب المصطفى. وهي الرز بحليب بسم الله ما شاء الله، هي بده يكون بهذا القوام. هذا راح اصبهم بالطاسات. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحرك وبنعبي. ومثل ما انكم شايفين بعد ما زينتهم جوزة الهند وفستق الحلبي، هلا بخليهم بالمطبخ ليبردوا، وبعدين بحطهم بالبراد لانه هذا الرز الحليب ما بيتاكل الا بارد. وهلا بزينهم بالجوزة الهند وفستق الحلبي. بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هذا الرز بحليب بالمناسبات، بالافراح، الله يديم الافراح بدياركم يا رب. وهي الفستق الحلبي. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاتك يا نبي. ما شاء الله تبارك الرحمن. اهلا وسهلا بالجميع، حياكم الله، بشوفكم في فيديو جديد.